قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. اللهم لك الحمد حمدا دائما ببقائك خالدا بدوامك. اللهم لك الحمد حمدا لا يفصل عن شيء من محامدك كالذي تقول وخيرا مما نقول. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك ويبلغ رضاك مع حمد كل حامد وشكر كل شاكر من أهل سماواتك وأرضك وبرك وبحرك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها حمدها وخطأها سرها وعلانيتها ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم إنا نسألك خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا حسن التجاوز يا سامع كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كاشف كل بلوى يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها. نسألك اللهم ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا حاجة لأحد منا في رضاك إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظه بحفظك ورد عنه كيد الكائدين وحقد الحاقدين ومكر الماكرين وعم بذلك بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بنصيحتهما للبر والتقوى يا سميع الدعاء. اللهم احفظ مقدساتنا. اللهم احفظ لنا ديننا ووطننا وأخلاقنا وعقيدتنا وشبابنا وشيبنا. اللهم احفظ واحم أولادنا بناتنا وأبناءنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اعصم أخلاقهم وعقيدتهم ودينهم يا رب العالمين. اللهم إنا نستحفظك إياهم. اللهم إنا نجعل
أخلاقهم وعقيدتهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.